يا درا علاء وجدت لي غنية؟ وكتبت لك وحده بصح ماشي تلتم ورده اختي. لا معليش، c'est pas grave، اصلا انا ما يسمعونيش، انا les fans تاوعي يبغوا يتفرجوني. انا البارح كانت عندي la charge، كتبت بالك 50 غنية ومازال باين كتبت 80 واحدة اخرى، مع راهم مخلصيني وقاع يليق نكملهم. ايا مين قلتي لي انتي ما بغيتش نقول لك لا، مع انتي اختي ونعزك وكاع راكي تعرفي. ميرسي علاء، انا تاني دايرتك كيما mon frère cousin. المهم لما دارتش ال buzz راني نعاود نكتب لك واحدة اخرى ان شاء الله. لا ما تخافش، راني بالشورت، الغنية غادي دير un petit grand succès. سيدو كيما قلت لك ولدي اكد لي على la taille. صاي ورده اختي خليها عليا. كتر لي من les plombs تاع التحت. les plombs les plombs. حقا les plombs، désolé راك تعرف انا خاطيني الكاميرا. المهم الصح راه في الفيديو، والشورت هو اللي غادي يدخلنا لل tendance، هيا اكد لي عليه. خطاتك ورده. هيا دي جي مراد ولدي هيا. ويعطيه شارلوماتي ورداتي في خاطر كاع الحبابات en général. ويعطيه جيبولي ديكوراسي المسخ تاعي، جيبولي خنوسي مجلخ تاعي، يدخل في الدبدوب هاي نضربها بالكون، يدخل في الدبدوب هاي نضربها بالكون، كلشي فيه معذبني دوارته تكملني، كلشي فيه مهبلني لقيت بيطانه تسكرني، اللي تخرب في صوالحي والله فوقها نجمع، انا نعرف صلاحي خلي عدويا يدمع. جيبولي ديكوراسي المسخ تاعي، جيبولي خنوسي مجلخ تاعي، يدخل في الدبدوب هاي نضربها بالكون، يدخل في الدبدوب هاي نضربها بالكون، كلشي فيه معذبني دوارته تكملني، كلشي فيه مهبلني لقيت بيطانه تسكرني، يدخل في صوالحي والله فوقها نجمع، انا نعرف صلاحي خلي عدويا يدمع. جيبولي ديكوراسي المسخ تاعي.